السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم، فيديو جديد في قناتي وقناتكم سناء شانيل تي في. رجعت معكم بهاد لا فيديو هادي بعد ما درت لا فيديو ديال لا سي سي ام. غنخلي لكم اولا ديال شهاده الكفاءه بالزواج، غنخلي لكم لو لين ديالها في لا بار دانفو لتحت، و ديال المارياج ميكس اولا الزواج مختلط، الوراق اللي خاصينكم ولي ديمارش اللي كدوزو منهم حتى هو غنخلي لكم الرابط ديالو لتحت. وكذلك الفيزا كونجوان فرونسي لونغ سيجور بيان سور حيت كتكون فيها عام، حتى هي غنخلي لكم الرابط ديالو لتحت باش تمشيو تشوفوهم الا كنتو انتريسي بيان سور. المهم هاد لا فيديو هادي غادي نهضروا على الاوفي او لا فيزيت ميديكال، الامتحان ديال اللغه، كيفاش كيدوزو واشنا هو اوفي تو سامبلومون هو مكتب الاندماج هنايا في فرنسا. بالنسبه للدول الاخرين حتى هما كاين اللي عندهم اوفي وكاين اللي عندهم مكاتب اخرى ما سميتهمش اوفي. كما قلنا مكتب الاندماج اللي هو اوفي، اللي هو اللوغو ديالو هو هذا. انا غنشرح لكم كيفاش دازت كيفاش داز الامتحان ديالي اولا كيفاش دازت لا فيزيت ميديكال ديالي من ا جوسكا زد، وغنشرح لكم التغييرات اللي ولات دابا. بالنسبه لي انا فاش جيت من المغرب لهنا دفعت صيفط شي وراق كنخرجهم سوغ بارسيت، كتامبريميهم كتعمرهم وكتصيفطوهم باغ كوريي، وكتسناو باش انهم يصيفطوا لكم واحد لا كونفوكاسيون كيكون فيها لا دات ديال لا فيزيت ميديكال ولا دات ديال ليكزامان اللي كندوزو تماك، و ميم طون كدي معاك واحد لو تامبر فيسكال اللي هو 250 اورو اللي ما تبدلاتش، 250 اورو بالنسبه للناس اللي بغاو يعرفوا. ما تبدلاتش، اللي تبدل هو الطريقه باش كتصيفط الوراق والطريقه باش كتفاليدي الفيزا ديالك. حنايا في اليبوك كنا كنصيفطوا الوراق وكنتسناو يعيطوا علينا. فاش كيعيطوا علينا كنديو الوراق ديالنا وتماك كندوزو الامتحان ونديرو لا فيزيت ميديكال و ميم طون كيفاليديو لينا الفيزا ديالنا. دابا لا، دابا اون فوا كتدخل لا فرانس كتصيفط باغ انترنت، كتدخل لو سيت ديال اوفي هذا كتخلص هذيك 250 اورو اوتوماتيكمون الفيزا ديالك راها مفاليديه سي بون. ابري كتسناهم هما يصيفطوا لك ديك لا كونفوكاسيون ديال الامتحان وديال لا فيزيت ميديكال، وكتمشي دوز لا فيزيت ديالك والامتحان ديالك. بالنسبه لهاد المساله هذه هضرنا عليها. دابا غنمشيو للنهار اللي غادي ندوزو الامتحان ولا فيزيت ميديكال. نهار كتجيك لا كونفوكاسيون ديالك اولا ديالك انت ولا انتي، كتدي معاك الباسبور ديالك اللي كتكون فيه بيان سور الفيزا ديالك لاصقه فيه، وكدي معاك تصويرات، وكدي معاك واحد الورقه ديال الضوء اولا الماء اولا التليفون اولا الكرا، مهم شي فاكتور اللي مكتوب فيها لادريس ديال هنايا ديال الدار اللي كتسكن فيها انتي ولا نتا. ومن الاحسن اون فوا تدخل للتيريتوار فرونسي بدلوا الكونطرا ديال الواي ديالكم، ردوها بسميتكم بجوج باش نهار تمشي دوز الامتحان ديال اوفي ونهار تمشي دوز لا فيزيت ميديكال وداكشي كيكون عندك وريقات بسميتك انت اولا بسميتك انت، واخا ما كاملاش 3 شهور اولا تكون فايته 3 شهور. المهم هو انه يكون عندك هذوك الوريقات فيهم سميتك وسميت لو كونجوان ديالك، سواء كنتي مرا سواء كنتي راجل. هذه مهمه. المهم اخوتي خواتاتي كتمشيو في داك الوقت وكتمشيو ساعه قبل الساعه اللي مكتوبه عندكم في لا كونفوكاسيون ديالكم، باش ما تعرفوا كيكون لومبوتياج، كيكونوا مشاكل في الطريق، ما تعرف شنو يوقع. المهم من الاحسن انه يكون عندكم ديما خارجين من الدار قبل الوقت باش توصلوا نص ساعه قبل، ساعه قبل من الاحسن. المهم فاش كتوصل تماك لو سونتر ميديكال فين كديروا لا فيزيت ميديكال، كيديروا لكم داك لا راديو على الصدر. المهم نتوما ما
كاين لاش تخافوا. داك لا راديو راه كتسل الفوق كيدوزك في واحد لاباغي هكا، كتسنى واحد شويه كيعطيوك هذيك البلاكه مصور فيها صدرك. ما كيقولوا لك هما راه عندك شي حاجه ولا ما عندك ولا حتى شي حاجه، ونورمالمون ما عندك ما عنده ما يكون عندك كتاخذها من عندهم وكتمشي للاوفي. حيت انا بالنسبه لي انا كانت ساعه بين لا فيزيت وبين ليكزامان. مشينا لتماك، وصلت، دخلنا، كيشدوا من عندك الباسبور ديالك، كتدخلوا لواحد بحال لا كلاس، كيكونوا كراسه وطوابل شي مراشي بحال المقاعد، كنجلسوا صافي. كيقولوا لكم كيفرقوا عليكم الاوراق ديال الامتحان. كيكون عندك اصيلو بخط. المهم حيت كتكون شي حاجه صعيبه بغيت نبسطها لكم بهذا الاسلوب هذا باش انكم ما كاين لاش تستريساو وتخلعوا. انا بدي كنت مستريسيه وداكشي، مي ما شي حاجه اللي ما تستاهلش انك تستريس عليها. المهم مثلا كيكتبوا لك فام وكيعطوك الصوره ديال فام، كدير تاك كي شوسور، كدير صباط ولا هذا، كطق شوميز كذلك غير اصيلو بخط. عندك عاوتاني كيعطيك واحد لو تيكست كيقولك قراه، ومثلا دير ليه خرج منه اجوبه لدوك 3 الاسئله اللي كاينين لتحت. كيسولك مثلا قريتي فيه بلي راه مشيتي درتي لي كورس ديالك وجبتي تال وجبتي تال وقع لك تال في الطريق. كيسولك مثلا اشنو وقع ليك فاش مشيتي درتي لي كورس ديالك، وهذا كيكونوا 3 ديال الاسئله جاوب عليهم حتى هما. ابخي عاود كيكون واحد الامتحان واحد لتحت عاود كيقولوا لك كيعطيوك واحد لو سوجي صغير، كيقول لك مثلا كتب اون بوتيت لتر لا نونو ديال طون فيس ولا تا في، ولا كتب واحد لا لتر لا كريش. انا كانوا عطاوني كتب لا لتر لا كريش ديال فوتر انفون. كتبت واحد لا بوتيت لتر. المهم ما تقولوش ليا لا حكا كنديروا الاخطاء الاملائيه، لانه انا بدي راه ماشي كندير الاخطاء، انا راه كندير كوارث املائيه. ولكن كتبوا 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 كتبوا، حيت قد ما كتبتوا قد ما عمرتوا الورقه. هما بحال واش نقول لك، ما تخليش الورقه خاويه. الورقه ما تبقاش خاويه، غير هذيك الورقه ما تبقاش خاويه، حيت هما كيشوفوا واش خاويه ولا عامره. لا بروميير كيفاش كيقولوا لها، الحاجه الاولى كيشوفوها فاش كيجمعوا الورقه، كيشوفوا واش عامره ولا خاويه. كانت عندنا 20 دقيقه 20 مينوت كدير فيها هذا الشيء كامل. بالنسبه للبنات ولا الدراري اللي كيقولوا لك راه كاين لوغال وانا ما كنهضرش، هو لوغال ماشي كيجلس قدام كيبقى يسولك اسئله وكتجاوب. هذا كيكون حتى الامتحان ديال لاكارت ديال 10 ans. بالنسبه للشفوي، الشفوي ما تيكونش ما كيجلسش شي بروف اولا شي حد قدامك وكيسولك. الشفوي كياخذوا يبرون اون كونط النهار الساعه اللي دخلتي فيها حتى الساعه اللي خرجتي فيها، كيفاش كتهضر، كيفاش كتحاول تشرح، كيفاش واش كتعرف تشرح. هذا هو اهم شيء عندهم. كنتي كدير اخطاء لغويه. المهم خصكم تعرفوا غير واحد المينيموم باش انكم تقدروا تهضروا، تقدروا تفسروا اشنو بغيتوا تقولوا. هادشي اللي بغيت نشرح لكم وهادشي اللي بغيت نوصل لكم. ما خصكمش تكونوا كطيروا في الفرنسي. اللي كيعرف يهضر وكيكتب بالفرنسي راه مزيانه ليه، شابو. ميم اللي ما كيعرفش راه صافي، يعني ماشي ضروري تكون انت راه الا ما كنتيش كتعرف تهضر مزيان تجلس مع الناس وتجمع وهذا، راه ما غاديش دوز هذاك الامتحان. هذاك راه والو، هذاك راه ديال اوفي، راه والو. دير سنطيحه جبها وسير عمر الورقه ديالك وسير دوز الامتحان ديالك، وحاول انك تشرح شنو بغيتي تقول. الا سمعتي السؤال ما فهمتيش قولها pouvez répéter s'il vous plaît j'ai pas compris. ما عندها ما تقول لك، ما تقولش لك لا حكا اجي انت قلتي لي جي با كومبري نردك للمغرب، ما كايناش.
المهم كدوز داك الامتحان، وفي الاخر كتمشي كتخرج من ديك لاصال اللي دوزتي فيها الامتحان الكتابي، كتمشي تجلس في واحد لاصال كتسنى. في هذيك لاصال هذيك شو راه مازال ما كملناش لا فيزيت ميديكال راه ما كملاتش، واخا دوزتي الصدر وساليتي وجيتي لعند هادو دوزتي عندهم الكتابي، كتمشي لواحد لاصال كتسنى فيها، واحد لاصال داتونط كتسنى فيها. كيبداو يعيطوا واحد بواحد سميه بسميه، كيدوزوا لك كيشوفوا لك السنان، كيشوفوا لك العينين، قد القلب، كيسولوك واش درتي لي فاكسان ديالك كاملين. بيان سور كو حنايا المغاربه الاغلبيه ديالنا كيكون يا اما مضر ليه كارني ديال كارني دو سونتي ولا الكارني ديال لي فاكسان ديالو، اولا ما عندوش كاع. كاين اللي ما عندوش كاع، كاينين اللي اللي ما عندهمش كاع. بالنسبه ليا انا ما عرفتش فين توضر، ما عرفتوش. سولت والديا وقالوا لي ما بقيناش عارفين فين هو، يعني ماك في سميتو. ولكن اللي ما عندكش راه ما عندك ما دير. كاين اللي كيعطيوهم كيقولوا لهم خصكم ديروا واحد الفاكسان سميتو تل كيعطيوكم واحد الورقه كتمشي كديروا. وكاين اللي عطاوهم هذيك الورقه وما داروش. انا ما عطاونيش، ما غاديش نقول لكم عطاوني وما درتوش، ما عطاونيش اصلا الورقه باش ندير شي فاكسان. المهم كيقلب لك دقه القلب، كيسولك ياك ما عندكش شي امراض وراثيه، ياك ما عندكش السكر. المهم بالنسبه للناس اللي عندك السكر راه ماشي مشكل، عندك لا طونسيون، عندك ما عرفتش اش من مرضى عندك، ما تقولش انا مخلوع ما غاديش يدوزوني، ما غاديش، ما عرفتش كيفاش غيكونوا معايا، ما عرفتش راه ما عندهم ما يديروا لك. انت مريض اشنو غيديروا لك؟ اي كيسولوك واش عندك حساسيه من شي اكل او لا شي دواء او لا شي حاجه. اللي عنده الحساسيه بيان سور يقول له ما عندي حساسيه، ما عندكش، ما عنديش، صافي ما نزيدوش ما نقصوش. حاول انك تبقى تهضر بطلاقه وما كاينش خوف. كيشوفوا لك الوزن والطول حتى هو. المهم فاش كتسالي عاوتاني من عند هذيك الطبيبه ولا هذاك الطبيب اللي كيدوز لك هادو كاملين، كتخرج وكتسنى عاوتاني في لا سال داتونط. كتسنى في هذيك لا سال داتونط حتى كتوصلك تاني نوبتك وكيعيطوا عليك. تما كيفاش كتكون فاس مع واحد الشخص اللي كيعطيك واحد الكونطرا كتسنيها، كونطرا دانتيغراسيون كتسنيها وكتجيبها معك. الا كنتي ما جبتيش النقطه يعني ما جاوبتيش على الامتحان او لا ما جبتيش هذاك الا 1 كيعطيوك تقرا. الا كنتي جاوبتي داكشي اش قلت لكم، من الاحسن تجاوب، من الاحسن تجاوب، من الاحسن تكتب، من الاحسن ما تخليش الورقه خاويه. ما تجيبش الورقه وتشوف فيها هكا وتقول هادشي ما كنعرفش ليه انا غنخليها ليهم خاويه. لا، من الاحسن ديما جاوب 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 جاوب، سواء كنتي عارف الجواب ولا ما عارفش الجواب. حاول تكتب شي حاجه، حاول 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 دير دير واحد ليفور من عندك. المهم كيقولوا لك واش غتقرا ولا ما غتقراش. وعاوتاني الا بغيتي انت بغيتي تحسن من الفرونسي ديالك كتقول لهم انا بغيت نقرا، وكيصيفطوك لواحد السونتر اولا كيعطيوك لي كوردوني ديال واحد السونتر، كتمشي انت تسجل عندهم وكتقرا. اللي نجحوا كيعطيوكم هذيك الكونطرا دانتيغراسيون كتسنيوها، وكيعطيوكم كذلك جوج وراق. كانوا جوج وراق كيقول لكم عندكم 2 جور دو فورماسيون كديروا ديك الفورماسيون. سينو دابا راه ولات 4 جور دو فورماسيون على حسب ما سمعت، ما متاكداش من الهضره. الاكثريه ديال الناس قالوا لي دوزنا 4 جور دو فورماسيون، انا دوز 2 جور. في هذيك لي 2 جور كيديروا واحد النهار فيه التاريخ، وواحد النهار كيديروا لك كيهضروا لك على الحقوق ديالك، ما لك وما عليك. ماشي غير ما لك في لا فرنسا وما عليك، حتى كيفاش القوانين اللي خصك تحترمهم، شي حوايج اللي خصك ديرهم، شي حوايج اللي ما خصكش ديرهم. و كيوريوك لي نيميرو التليفون ديال الاسعاف وديال البوليس، ديال نيميرو ديال اش كيقولوا ليه السونتر ديال النساء المعنفات. المهم كيوريوك كلشي، كيوريوك بانه قبل ما تولد خصك تقلب على لاكريش لولدك الا بغيتي تدخلو بيان سور لاكريش. كيوريوك شحال من حاجه. اشنو اخر؟ وصافي. ومن بعد كيعطيوك واحد
لا فورمولور كيكون مكتوب فيها شي اسئله اولا كيشرح لك وكتبقى تكتب وي نو وي نو وي نو وي نو، وكيكون عندك دي بتي فراز اللي خصك تعمرهم تماك. من بعد كيعطيوك شي ورق في النهار الاول كيعطيوك الورقه الاولى كتسنيها كتخرج بانك دوزتي النهار الاول ديال الفورماسيون. النهار الثاني فاش كتجي حتى هي كيعطيوك كيكون موديل 1 و موديل 2، هادو كتسنيهم وكتديهم معاك، كيبقى عندهم واحد الموديل هما وواحد الموديل كيعطيوه ليك انت. بالنسبه للناس اللي دوزوا 4 جوغ قالوا بانه كيدوزوا حتى هما 2 جوغ كيقراو فيها التاريخ بحالنا حنايا، كيكون كيهضروا لك على الملوك من الملوك ديال فرنسا من الاول حتى الاخر، وكيهضروا لك كذلك على ما لك وما عليك. ودوك يومين الاخرى كيهضروا لك على اشنو انت باغي دير هنا في لا فرنسا، واش باغي تخدم، واش شحال من حاجه. المهم انا بالنسبه لي واش باغيه تخدمي ولا ما باغيش تخدمي كيسولوني في اوفي ماشي في السونتر اللي صيفطونا ليه نديرو فيه 2 جور دو فورماسيون. هذيك لي 2 جور دو فورماسيون حتى هي كتكون في اوفي ماشي، ولكن ماشي نفس السونتر. كاين السونتر اللي كدوز فيه الامتحان وكدوز فيه لا فيزيت ميديكال، وكاين هذاك السونتر ديال 2 جور دو فورماسيون. هذوك لي 2 جور دو فورماسيون كتكون في واحد بلاصه اخرى. المهم من الاحسن انكم تمشيو دوزوهم لانهم كتكون مكتوبه اوبليغاتوار. ما دوزتيش هذوك لي 2 جور ديال فورماسيون، نهار غتسالي ليك الفيزا ديالك غتسالي داك العام وغتبغي دير لا دوموند ديال لا كارت دو سيجور ديال 2 ans، ما غاديش تقدر انك تشدها. كيقولوا لك سير دوز هذيك لي 2 جور فورماسيون وسير دير لا فيزيت ميديكال ديالك ودير كلشي. وبالنسبه للناس اللي خرجت لهم القرايه ديالهم حتى هما، الا ما قريتيش الا ما مشيتيش تقرا هذوك السوايع اللي خرجوا لك، نهار كتبغي دير لا دوموند ديال 2 ans ما تيعطيوهاش لك، تيقول لك سير رجع قرا وجيب لينا هذاك لو ديبلوم ديال A1 باش غادي نعطيوك لا كارت ديال 2 ans. هادو هما اللي الحوايج اللي هما مهمين وخصك ديرهم، خصك تاخذهم بجديه. سينو بالنسبه لي كما قلت لكم الامتحان خصك تجاوب، حيت الا ما جاوبتيش بحال كتطول عليك الطريق كتعذب براسك. ما الا مشيتي بول امبلوا كيقولوا لك سير تقرا، الا مشيتي بغيتي تخدم كيقول لك سير تقرا. ديما كيخصك كطول الطريق على راسك. داكشي علاش من الاحسن جاوبوا في الامتحان من الاحسن. سينو راه تجيبوا غير في راسكم. انا لو نيفو ديالي كان هابط بزاف في الفرنسي، ومع ذلك جاوبت، ومع ذلك ما عطاونيش السوايع نقراهم صافي، يعني تفاديت دوك السوايع انا نقراهم. وهذا ما كان فوالا. مهم كنتمنى نكون شرحت لكم كل شيء وشرحت لكم المهم كنحاول نفسر بالطريقه ديالي وباش تفهموا، حيت انا في ديك لا بيريود فاش كنت باغيه شي حد يشرح ليا كيفاش كيدوز داكشي كامل، كاين اللي كيخلعك وكاين اللي كيقول لك ما عرفتش ويخرج من باب واسع. داكشي علاش انا حاولت انني نشرح لكم شويه بشويه بلي ديتاي. وإلا عندكم اسئله اخرى ما تبخلوش، مرحبا بكم طرحوهم في لي كومونتير، وعلى راسو العين نجاوبكم سواء في لي كومونتير سواء في فيديو اخر، علاش لا. الوغ بهذا القدر كنكون وصلت لنهايه الفيديو. الى فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساوش ديروا لايك، اشتراك وشي كومونتير زوين من عندكم، والى فيديو قادم ان شاء الله في رعايه الله وحفظه.